السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخي للجميع. نقدم لكم اليوم طبق عريق جدا، طبق يهودي مغربي محض، هو السخينة أو كما كيسموه الدفينة أو الدفينة. كيناسب فصل الشتاء على طريقة مدينة آسي. نشرعوا إن شاء الله في المقادير. عندنا القمح مرطب، الحمص مرطب، الروز، الكفتة، البيض، عندنا اللحم البقري مرقد في الملح من قبل ومشلل مزيان. عندنا الكراعين ديال البقري اولا ديال الغنمي، انا فضلت اليوم ندير ديال الغنمي. عندنا الزبيب مطحون، عندنا البطاطا، الحلوه والروميه، هما بجوج مخلطين تمام. بالنسبه للعطريه عندنا سكينجبير، الفلفله حمراء حاره، فلفله حمراء حلوه، سكينجبير، الملح، هي الخرطوم البلدي، عندنا شويه ديال الزهر وشويه ديال الحار. ان شاء الله غادي نبداو في طريقه التحضير. بسم الله. غادي نديرو القمح، غادي نديرو واحد الجنب، غادي نستعمل يدي. ناسب ليا الفصل يجيو في هاد الجهه. غادي ندير الحمص الجهه الثانيه. كنفضل بلا ما ندير شي كموسه ولا غادي ندير اللحم. كريم اللي بغا يدير البكرير يديرو ماشي مشكل، كيجيو الناس بوجوج. غادي ندير البطاطا، هي على فكره هي راه كتقلى ما والو، كلشي كيطيب في خطره. حيت كانوا بكري كانوا كيوجدوها نهار الجمعه، يدوها للفرناتي ولا ما عرفت في الفران، ما عقلتش حيت انا ما كنعقلش في هادشي، انا الوالدين هما اللي عملوا هادشي. البيض راه مغسول، اللي بغا يستعمل البلدي راه يستعمل. غادي نخلي وحده باش نستعملها مع الكفته. عندنا هاد الطروفه ديال توب حياتي، غادي نديرو فيهم الكفته، والاخر غادي ندير فيه الروز. احنا درنا الروز في الكموسه، جمعالي ونخلي شويه من الخضر. صافي غادي نبدا نحطها في الخضر. غادي يجي ديال الكفته، غادي ندير لها المقادير ديالها. بلاتي عندنا هنا البوزه، نحكو شويه ديال البوزه، شويه ديال السميسه وقرقله، شويه ديال الملح، معلقه صغيره ديال العسل ممتاز. عندنا الزبيب تا هو غنديرو معاه، الزبيب تا هو مطحون.
بعد ما خلطنا العناصر كلها درتها في طرف ديال الثوب ديال حياتي ولويتها بحال هكا بودان او باكيط. دابا غادي نحطها في الطنجره بحال هكا مسرحه. دابا غادي نستعمل زيت العود، واحد الكاس. باش تجي مرغليه. ياس نديرو حار حسب الذوق. الزنجبيل البصل شويه ديال القرفه سودانيه شويه البصله وهاد الكنبوش ديال الثومه صافي والله. خاصنا الماء راح نزيدو صافي ونبداو الطيب. صافي ونبداو. السخينه ديالنا موجوده قدمناها بحال هذا الشكل. نتمنى طرقكم تعجبكم. هذه هي الكفته، هذا البيض، هذا القمح، هذا الحمص، هذا الكرعين ديالنا، ثومه، هذا الحينات، البطاطا والبيض. نتمنى تعجبكم وبالصحه والراحه. ما تنساوش تابوناو عندي باش يوصلكم دائما الجديد، بارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب، وبالصحه والراحه.